بعرف قديش اشتقتوا لي. مبروك لنا، كل عمرنا نحكي عنه بالمنيح. شو عم تحكي؟ ما رح فيي اقول عنه بقى. وضيوف الحلقة الموزع ميشيل فاضل والممثلة سارة أبي كنعان. أكيد أكيد أكيد. هيدا حكي الثلاثة 9:45 المساء على ال MTV. يا نوسك يا نوسك انت.